بهاي الفترة كثير بتشوفي فيديوهات عن علاج السعلي بدقيقة أو مثلا شراب بيوقف فورا السعلي. بس الحقيقة إنه السعلي في إلها أسباب وفي إلها أنواع وفي إلها طرق للتعامل معها. اليوم رح نحكي كيف تتعاملي مع السعلي بطريقة صحيحة وما تخافي منها، وكيف تفرقي بين أنواع السعلي وكل نوع كيف نتعامل معه. ليش بصير السعال؟ السعال هي حركة دفاعية، الجهاز التنفسي بيكون عم يطرد البلغم، عم بخفف الالتهاب أو ممكن عم يحمي الجسم من أشياء خارجية. طبعا نحن مو هدفنا السعلي بالذات، هدفنا نفهم السبب اللي وراء السعلي. خلينا أول شي نحكي عن أنواع السعلي. أول شي السعلي الناشفة، شو سببها؟ بالمجمل بيكون سببها بداية رشح، تحسس، تهيج بالحلق، التهاب بسيط بالحلق بسبب هاي السعلة الناشفة. كيف بتقدري تميزيها؟ وكأنه الطفل عم يسعل هواء، عم يلقح من دون أبدا ما في ولا مفرزات، ممكن تكون كمان متتالية ورا بعضها، والسعلة الجافة بتزيد بالليل. شو بيساعد إنها تخفف السعلة الجافة؟ أول شيء ترطيب، ممكن نعطي بخار، البخار العادي هو بالنورمال سلاين. إذا كان الطفل فوق السنة فبنعطيه عسل، ممكن نحله بمي دافي يوميا على الصبح، كثير بفيد. إذا كان السبب تحسس أو تهيج فنحن فينا نعطي أدوية مضادات الحساسية مثل الزيرتك والإيريوس، وفينا نعطي أدوية سعال مثل السيكي والتوبلوكسيل. طبعا إذا كان الحلق جاف ممكن نعطي لوزنجز يرطب الحلق، أو ممكن نعطي الأدوية العشبية مثل برونكوستوب والبروسبان. طبعا لازم نعرف انه هدول ما بيوقفوا السعالة 100%، ولكن بيخلوا الطفل ينام ويرتاح وبيخففوا التهيج. النوع الثاني من السعلة اللي هو السعلة اللي بتجي مع بلغم، اللي هي بنسميها نحن السعلة التنظيفية. بالغالب بتجي بعد رشحة، بعد مرض، بيكون الجهاز التنفسي معبى بلغم، وهون نحن بحاجة انه نعطي شراب او دواء لحتى يخفف البلغم. فينا نعطي ميكوسولفان أو الفلوموسيل الشراب. فينا نقوم ببعض الإجراءات اللي بتساعد الطفل، أهمها تنظيف الأنف وإزالة المفرزات، وكمان فينا نعمل غسيل للأنف بجهاز غسيل الأنف، رح أحط لكم صورته. هي بس نحن نفهم فكرة السعلة الرطبة اللي هي عبارة عن زيادة مفرزات، ففينا نساعده نحن بتنظيف المجرى التنفسي. طبعا هاي الأدوية وهاي الإجراءات بتخفف من السعلة، ولكن مثل ما حكينا السعلة ما في شيء بيوقفها نهائيا خلال مرض الطفل. في عنا نوع من السعلة بنسميها السعلة النباحية، هيك اسمها. ليش؟ لأنها بتكون كثير قصيرة وصوتها مثل النباح أو مثل كحة الديك. هي السعلة بالغالب بيكون سببها فيروسي، التهاب الحلق الفيروسي. طبعا هون اكيد نحن بدنا استشارة طبيب او بدنا تقييم طبي. بالعادة بتتعالج بالكورتيزونات الخفيفة مثل ديكساميثازون او البالميكورت، الامبولات اللي بتنحط بجهاز التبخير. ولكن في عنا نوع من السعلة بتكون تترافق مع صوت صفير بيطلع من الصدر، تسمعي الصوت طالع من الصدر مثل صوت صفير خفيف، بيطلع التنفس وبيطلع صوت صفير أو ويزنج من الصدر. أي السعلة بتتعالج بأدوية التبخيرة مثل الفنتولين، مثل البالميكورت ومثل الأتروفين. طبعا هدول الأدوية لازم ينصرفوا تحت إشراف طبي حصرا. لازم ننتبه انه هاي الادويه مو علاج للسعال العادي، يعني اذا كانت عندنا موجوده بالبيت والطفل عنده سعال عادي فنحن ما بصير نستخدمهن، لانه هاي الادويه مخصصه لهذا النوع من السعال فقط. اما السعاله الليليه فهي اكثر سعاله تزعج الامهات لانه بتقلق راحه الاطفال. طبعا هاي السعاله في لها اكثر من سبب. ممكن الطفل يكون كان عنده رشح او زكام وعم تنزل المفرزات على الحلق لما ينام. ممكن يكون الجو بشكل عام في رطوبه، الطفل عنده تهيج وتحسس من الجو، وهذا الموضوع بيحتاج انه نحن نحط جهاز لحتى يخفف الرطوبة بالجو. في اجهزة كثير موجودة بالسوق، واذا حابين خبركم عن اجهزة ممكن تشتروها احكوا لي بالتعليقات، بكتب لكم انواع وبراندات ممكن تشتروها لحتى تسحب الغبار او تسحب الرطوبة من الجو، بتخفف تهيج الطفل. كيف نحن بنتعامل مع هاي السعلة؟ كثير مهم انه نحن ننظف الانف قبل ما ينام الطفل، نعمل له سبراي مي وملح، او ممكن ننظفه بالغسول الملحي.
وكمان كثير مهم إنه نعطيه مضاد للحساسية بهاي الفترة اللي بتزيد فيها تهيج السعلي الليليين. وكمان كثير مهم إنه نحن نعطيه مضاد الحساسية مثل كلاريتين أو زيرتك أو الإيريوس، بتخفف هاي السعلة التهيجية. بس مثل ما حكينا إذا كان السبب من الجو فنحن خلينا نعالج الجو، الرطوبة الموجودة بالبيت، وبعدين بنعالج الأعراض اللي هي بتتعلق بالسعلة. السعلة اللي هو السعلة بعد الركض أو بعد المجهود، هاي النوع من السعلة بيحتاج لتقييم طبي. ممكن يكون عنده بداية ربو أو ممكن يكون عنده تحسس مزمن، لازم فورا نفحص الصدر عند الأطفال. أما السعلة المزمنة اللي بتكون أكثر من 3 أسابيع، فهي السعلة ممكن يكون سببها تحسس مزمن بده يتعالج، ممكن يكون عنده الطفل التهاب بالجيوب، ممكن كمان بداية ربو فكمان محتاج لتقييم طبيب. ممكن كمان كثير في أطفال عندهم ارتداد أو الارتجاع المعوي، فهاي السعلة اللي بتكون بعد استمرت لأكثر من 3 أسابيع لازم حصرا فحص طبي كامل. في أشياء وعلاجات ترند بتتعلق بالسعلة، وهي المواضيع أغلبها مغلوطة، مثلا مثل لف البصل جنب الطفل وتركه طول الليل، أو مثلا مثل فرك الصدر بالبصل. وفي كمان بعض الناس بتدهن بعض الزيوت على صدر الطفل. ممكن هاي الزيوت اللي هي زيوت النفاذة تحسن شوي التنفس وتفتح التنفس، ولكن ما لها علاقة بالسعلة أبدا. أما العلاجات الفعالة فهي تنظيف الأنف بشكل مستمر، التبخيرات اللي هي بترطب الصدر، وإنه نحن نقضي على السبب الرئيسي اللي هو زيادة الرطوبة بالجو، ونعطي أدوية للسعلة حسب النوع. ما نزيد الموضوع سوء بإعطاء الدواء الغلط بالوقت اللي بيكون الطفل محتاج لشي يريحه. إمتى لازم الأم تتوجه للطبيب لما بيكون في سعلة؟ أول شي لما بيكون في حرارة عالية مترافقة مع السعلة، لما بيكون في عنا صعوبة بالتنفس، لما بيكون في عنا صوت صفير طالع من الصدر، لما بيكون تنفسه غير مستوي، لما بيكون الطفل تعبان وما في طاقة، لما بيكون في عنا ازرقاق حوالي الأنف، وإذا كانت السعلة مثل ما حكينا استمرت لأكثر من 3 أسابيع. وهيك بكون شرحت لك شو الفرق بين أنواع السعلة، كيف تقدري تتصرفي، وإمتى تتوجهي للطبيب. ولأي سؤال فيك تسأليني بأي وقت، لأنه أنا ليندا بحكي الطب بلغة الأمهات وبسهل عليكي الوعي الصحي حول صحتك وصحة عائلتك. باي باي، بشوفكم بالفيديو الثاني.